السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الكرام. طبعا مثل ما تعرفون، هاي المبردة، مبردة البلاستيك، اكثر ما يعطل بيها هو الماطور. لهذا السبب احنا ردنا نحورها ونلغي الماطور مالتها، فجبنا هذه المفرغة الفنر. طبعا هاي المفرغة راقية. جبنا هاي المفرغة، خليناها بمكان الماطور، شلنا الماطور مالتها وكل التابع للماطور. هسه مثل ما جاي تشوفون، طبعا احنا شدينا المروحة بمكان الماطور القديم، ما راح تتعبك طبعا وتقص من المبردة، مثل مبردة الحديد نقص من عدها ونقعد، فهذه لا، ما راح تقص منها طبعا وتتعبك، فقط راح تفتح فتحات للبراغي وتربط. طبعا بالنسبة لل switch مالتها، لغينا ال switch الاوتوماتيك مالتها، خلينا لها هذا ال switch مال المبردة العادية.